الحقيقة الموضوع اللي أنا اخترت إن أنا أتكلم فيه عن تكشيف الأخبار الإذاعية، وده الحقيقة من الموضوعات اللي يمكن جديدة شوية، لأن مفيش دراسات اتعملت في أي جامعة من الجامعات المصرية على هذا الموضوع. يمكن الدراسة الوحيدة اللي موجودة بالفعل وتم مناقشتها كانت عن تكشيف أخبار الصحف، ودي كان الأستاذ الدكتور فتحي عبد الهادي كان المشرف عليها رسالة ماجستير، كانت أيضا بعنوان تكشيف أخبار الصحف المطبقة على أو خاصة بالتقييم وتحليل مراحلها المطبقة على جريدة الأخبار. الحقيقة الأخبار الإذاعية ليه أنا اخترتها بشكل خاص؟ لأن الحقيقة أنا عملت في هذا المجال ما يقرب من 10 سنين في اتحاد الإذاعة والتلفزيون. تم الاتفاق ما بين اتحاد الإذاعة والتلفزيون في السبعينات من القرن العشرين على أن يقوم مركز التنظيم والميكروفيلم في هذا الوقت بتكشيف الأخبار الإذاعية بالكامل الخاصة بالشؤون السياسية، وعمل فهارس وعمل تكشيف لها كامل يكون وسيلة مساعدة للمحررين والإذاعيين والمستفيدين بشكل عام. وده كان مشروع الحقيقة كبير جدا قامت به جريدة الأهرام أو مؤسسة الأهرام، لأنها في الفترة دي أيضا كمساهمة منها في العمل في مجال الوثائق والأرشيف طبقت هذا الكلام أيضا على مصنع الحديد والصلب، عملت له مركز معلومات، ابتدى النشاط الخاص بمؤسسة الأهرام يتوسع. لكن الحقيقة كان بالنسبة لي اتحاد الإذاعة والتلفزيون كانت فرصة بالنسبة لي كبيرة جدا إن أنا أشتغل في هذا المجال وأشوف المراحل اللي بيتم بيها تكشيف الأخبار الإذاعية، وعاصرت الفرق ما بين تكشيف الخبر الإذاعي والخبر الصحفي. طيب برضه ليه اختيار الأخبار الإذاعية تاني غير إن أنا اشتغلت فيها، غير إن أنا تتبعت المراحل بتاعتها كلها؟ أيضا لأنها الخبر الإذاعي والأخبار الإذاعية عموما بتساعد على تكوين رأي عام قومي في كل القضايا اللي بتعرض على الناس وعلى الجمهور. يعني الأخبار الإذاعية مهمة جدا بالنسبة للمستمعين، وبيحرص عليها كتير من الناس إن هم يعرفوا تفاصيل عن كل الأخبار. ده بالإضافة إلى أن الأخبار الإذاعية ممكن تكون متميزة عن الأخبار الصحفية في المصداقية. من النادر جدا إن احنا نلاقي خبر إذاعي غير صحيح، إنما الأخبار الصحفية أحيانا تكون زي ما احنا بنسمع كده مفبركة مثلا بعض الشيء، لكن الخبر الإذاعي لا، الخبر الإذاعي بيتقال بمصدر وموثوق منه، وليه بيمر بعدة خطوات قبل ما بيذاع على الناس، وهنشوف ان شاء الله الاخبار دي يعني الخطوات دي بتتم ازاي. فالحقيقه اختياري للموضوع دوت كان نتيجه ان انا عملت في هذا المجال، وفي ان مفيش حد اشتغل فيه خالص، وان الحقيقه لقيت ان هو كنز كبير جدا بالنسبه لنا كباحثين ودارسين. ومع الاسف الشديد بالرغم من كل الحاجات اللي احنا قلناها دلوقتي والنقاط اللي احنا ذكرناها، الا ان في التسعينات من القرن العشرين، يعني في عام 1991 توقف العمل ده نتيجة لأسباب مادية بحتة، خلاف مادي على العمل، يعني نقول ايه، تصوير الميكروفيلم الخاص بالأخبار الإذاعية ما بين مؤسسة الأهرام وما بين التلفزيون أو اتحاد الإذاعة والتلفزيون. قيمة اللقطة تم الحديث فيها ما بين الجانبين، ما وصلوش لنتيجة، ترتب عليه ان المشروع توقف تماما. وده اللي طلبت فيه بالتوصيات اللي احنا اتكلمنا اللي موجودة في الدراسة، ان لابد ان المشروع ده
يستكمل ويكون مشروع قومي، لأن الحقيقة ده مصدر مهم جدا بالنسبة لكل المستفيدين كباحثين ودارسين ومحررين، لأن المحرر حتى الصحفي أحيانا بيحتاج للخبر الإذاعي. طيب، يبقى إذن هذا الموضوع من الموضوعات اللي بتستحق الدراسة من وجهة نظر الشخصية يعني. طب هل هناك فرق ما بين تكشيف الخبر الإذاعي والخبر الصحفي؟ نعم. أبرز هذه الأخبار عشان ما أطولش يعني، لأن طبعا الوقت أستاذتنا الدكتورة سلوى بتقول إن هو ضيق جدا. من أهم الأشياء إن كل الأخبار الإذاعية معنونة. لا يأتي خبر إذاعي أبدا إلا مدون عليه العنوان، فبيسهل المهمة الخاصة بالمكشف، بعكس الخبر الصحفي ممكن يكون بصيغة استفهام أو تعجب أو شيء من هذا القبيل بالنسبة للأخبار الصحفية. لكن الإذاعية لا، الخبر الإذاعي لابد أن يأتي معنون بشكل كامل وواضح، ولذلك نجد أن تكشيف الخبر الإذاعي أسهل من تكشيف الخبر الصحفي. هذه واحدة. أما الثانية فنجد أن الأخبار الإذاعية دائما ما تكشف جميعا دون استثناء، ما بنختارش منهم أخبار ونقول لا دي تكشف ودي لا تكشف، بعكس الأخبار الصحفية. بنبعد عن الأخبار الخاصة بالتسلية، الإعلانات، الأخبار الخاصة بالاجتماعيات، كل دي بتشيلها خالص من تكشيف الصحف. في الأخبار الإذاعية لا، ما عندناش الكلام ده أساسا موجود، فعشان كده كل الأخبار الإذاعية بيتم تكشيفها. ده غير بقى النقطة اللي أنا ذكرتها قبل كده، المصداقية، إن يمكن الأخبار الإذاعية أكثر مصداقية من الصحفية. ده 3 نقاط على سبيل الإيجاز وليس الحصر. الأخبار الخاصة بالإذاعة بيتم تكشيفها كلها زي ما احنا قلنا جميعا دون استثناء، وبتمر بعدة مراحل. أول مرحلة مرحلة التجميع، تجميع الأخبار الإذاعية التي تم إذاعتها بالفعل، ثم ترتيبها ترتيب زمني حسب موعد الإذاعة. وأنا بقول موعد الإذاعة ما بقولش تاريخه، لأن احنا بنرتب ممكن في اليوم الواحد تتقال الأخبار مضافة ليها جزئيات جديدة، عناصر جديدة. الصبح يبقى في خبر أخبار الظهيرة للساعة 12 مثلا، يبقى في أخبار جديدة تحدث، فتيجي أخبار جديدة فيتم تجديدها وتحديثها. فعشان كده بنقول أن تجميع الأخبار الإذاعية بيعتمد على الناحية الزمنية بالساعة وليس باليوم فقط. يبقى الساعة الأول وبعدين اليوم، فبنجمع الأخبار وبعدين نقوم بعملية الترتيب، وبعدين يقوم المكشف بوضع عنوان أكثر العناوين التي يرى أنها صالحة. نعم العنوان بيكون جاهز وموجود، لكن أحيانا يحتاج إلى بعض التعديل حتى يتم إيضاحه بشكل مباشر بالنسبة للمستمعين وبالنسبة للمستفيدين. ثم يختار الكلمات الدالة على السياق، يضعها أيضا في بطاقة التكشيف. التاريخ، نوع الخبر، سياسي، اجتماعي، اقتصادي، كل هذه الحقول يتم وضعها داخل بطاقة التكشيف. ثم بعد هذه الخطوة يتم مراجعة التكشيف، ويقوم بالمراجعة شخص آخر أكثر خبرة على أساس اكتشاف أي أخطاء ناتجة عن السهو أو الخطأ. ثم يتم بعد ذلك إدخال هذه البيانات بالكامل على الحاسب. هنا هقف وقفة صغيرة قوي وأقول أن هناك فرق ما بين التكشيف الآلي والتكشيف بمساعدة الحاسب، لأن التكشيف بمساعدة الحاسب يعتمد على أن الحاسب بنعتمد عليه في بعض الخطوات فقط. أما التكشيف الآلي فيكون من الألف إلى الياء دون تدخل بشري إطلاقا. وهذا الأمر اللي هو التكشيف الآلي ده استطاع كثير من الخبراء أن هم يصلوا فيه إلى خطوات متقدمة، ولكن إلى الآن
هناك بعض السلبيات التي تعترض تنفيذ هذا الموضوع بشكل كامل. يعني إلى الآن التكشيف الآلي فيه بعض السلبيات، لأن الحاسب ما بيقدرش إن هو يتوقع مداخل المستفيدين بشكل منضبط جدا، بشكل ممتاز يعني. بالإضافة إلى أن أحيانا يعني يكون التكشيف بالنسبة للحاسب يختلط على الجهاز أكثر من مصطلح، بعكس المكشف البشري اللي بيختار أكثر المصطلحات التي يمكن أن تطلب من خلال المستفيدين أيا كان نوعهم، إذا كانوا باحثين أو دارسين أو مذيعين أو محررين أو غيره. فالتكشيف بمساعدة الحاسب هنعتمد عليه في مراحل محددة، وهي عملية إدخال البيانات على البطاقات داخل على شاشة الحاسب في برنامج معد سلفا. إنما التكشيف الآلي من الألف إلى الياء هنتبع إن إحنا الجهاز هيكون بكل شيء، البرنامج هيكون شامل كل الخطوات. ثم بعد إدخال البيانات يمكن بعد ذلك مراجعة أيضا مرة أخرى حتى لا تكون هناك أي أخطاء نتجت عن المراحل السابقة. ثم ينتهي الأمر بإنتاج الكشاف بالموضوعات، بالمصطلحات، بالبيانات كاملة. ولكن قبل أن ينتج بهذا الشكل يقوم أحد المتخصصين في عملية الإخراج بمراعاة بنت الكتابة بالنسبة للعناوين تكون أكبر، الموضوعات تكون مترابطة، الموضوع الكبير ثم التفريعات الخاصة به، وهكذا. كل هذه الأشياء الفنية أيضا تراعى قبل إنتاج الكشاف، وفي النهاية ينتج الكشاف معد للاستخدام، وينتج مع الكشاف أيضا فهارس بها المصطلحات الدالة، تكون وسيلة مساعدة بالنسبة للمستفيدين اللي يحبوا يوصلوا لموضوع ما من الموضوعات، ممكن بالكلمة الدالة يقدر يوصل لكل الموضوعات اللي هو عايزها. ده باختصار موضوع التكشيف. ولكن من أهم التوصيات اللي أنا بحب أقولها تاني إن لابد أن يستمر هذا الموضوع، هذا المشروع مرة أخرى، وخصوصا أن في الأسبوع الماضي وبمحض الصدفة كانت زيارة رئيس الوزراء إلى مبنى اتحاد الإذاعة والتلفزيون، ورأى بعين رأسه كيف أن هناك كنز كبير موجود داخل اتحاد الإذاعة لا يعرف عنه كثير من الناس إلا شيء قليل. وهذا شيء بسيط من كثير موجود داخل اتحاد الإذاعة والتلفزيون. يعني لا ينصرف ذهننا إلى أن التكشيف خاص بأخبار الإذاعة فقط، ولكن تم التكشيف على كل مقتنيات الإذاعة، الشرايط الإذاعية، الشرايط المرئية، كل هذه الأنواع تم عمل تكشيف لها. ولكن طبعا بتحتاج إلى يعني موضوع إن احنا نتكلم فيه على حدة، لأن أنا اتكلمت النهاردة واتكلمت في الموضوع ده بشكل خاص عن تكشيف الأخبار الإذاعية، لكن هذا لا يمنع ان في تكشيف آخر تاني للشرايط الموجودة داخل اتحاد الإذاعة والتلفزيون. والحقيقة كم كبير جدا جدا لا يمكن تخيله، يحتوي على معلومات لا أعتقد ان احنا يعني لسنا في حاجة إليها خاصة الآن، لأن زي ما احنا دايما بنقول كده ان التاريخ بيعيد نفسه. كل الأحداث اللي بتمر بينا دلوقتي ممكن تكون مرت من عدة عقود، فاحنا في حاجة لأن احنا نسترجع هذا التاريخ علشان نقراه، وعشان المستفيدين والباحثين يقدروا يكتبوا فيه ويعرفوا الناس، يعرفوا الجمهور كيف أن هناك كنز كبير موجود داخل اتحاد الإذاعة والتلفزيون لا يعرفه كثير من الناس. وشكرا.